هلا وعيني، متونسين اليوم. هلا هلا، لحقتني على القهوة؟ هلا وعيني. اتركني فطرت هيك، خليني ابرك شوي. متونسين اليوم. ارتاح، اشرب قهوة، اروق. شو مرتاحة اليوم؟ حتى مرتاحة. او ليش؟ حتى مرتاحة، شو السالفة؟ شنو الوضع؟ خليني اشرب قهوة واروق وبعدين بنقوم نعمل حلو. لا لا لا، حسب. بس اشرب قهوة، لحقتني على القهوة؟ خلي اشرب شوي. مرة هاي ما تفيدني، ما تفيدني هاي مرة. الحمد لله. عشان ما تشرب معي. انت قادرة علي لين فقير. يا عيني يا عيني على القهوة. يا باي متونسة هاي. اخ يابا رجلي. بيش ليك بعد جمال. شنو هاي؟ هلا الاخت هنا مرتخية. اخ يوم شو ما صورنا، لازم اتربع بالقاع. برد. مو برد. تقوم تمرض. احكي. شو ما صورنا اليوم؟ ما صورنا اليوم، اليوم كان عندنا ضيوف، فقلنا بنخلص الضيوف ونشرب القهوة ونروق. نعم. ونكمل ونصلي وبعدين بنقوم نسوي لكم الحلو. هو ايش بسوي فيني؟ هو بقول لي يلا قومي على المطبخ اساعدك، بتركني بالمطبخ وبنهزم. بس اليوم الحلو يعني من عندكم، من بلدكم. الداطلي اليوم. ويلي على الداطلي، اموت على الداطلي. اصلا متحمسة عليه انا. تعال يلا قوم، يلا قوم. قومي. لا قومي عمي، قومي. خليني اكمله. بس قومي. الحقتني على الفنجان. قومي عمي، عوفين عوفين. يلا قومي، انا كافي روح بالي. يلا قومي قومي قومي. جاب لي بس مريولي، شايفين؟ هي ايش معناتها؟ معناتها رح اسوي الحلو لحالي. لا ما راح اسخت. امري لله. من الاخير. هو شغله ايش هو؟ هو انا بطبخ وهو بياكل. اي. قوم جيب مريولك عشان تساعدني. لا ما ما هاي 1000 مال منو راح اخبطه. خلينا ندردش شوي. هاي 2000 مال منو هاي؟ لنور هاي. خلي اخبطهم، خليني اروح. خلينا ندردش معهم شوي. في كثير بالتعليقات منكم عم بيسالوني انه شلون انت واولادك يعني نفس البيت وهن اولادك وانت امهم. نعم. وهن ما بيحكوا بلهجتك وانت ما بتحكي بلهجتهم. نعم. بالنسبة للهجات انا من لما كانوا صغار، من لما جبتهم وبلشوا يكبروا، فهن يعني اكيد بياخذوا شوي من لهجه الام، بس انا بالنسبة لي لهجه الام اذا كانت عربية ولهجه الولد كمان كانت عربية. نعم. فانا ما بحب انه الولد ياخذ لهجه الام، بحب ياخذ يضل بلهجته، لانه اللي بيغير لهجته. اوف اوف، ما اعرف وين مختل المايك عمي، شو طلابه هاي؟ فاللي بغير لهجته انا بالنسبة لإلي بضيع اصله، يعني هو حتى فكريا بينسى اصله. فاللهجه. صحيح. اللهجة كثير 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 مهمة. يعني هن كانوا متمسكين بلهجتهم لانه انا علمتهم انه هن يتمسكوا بلهجتهم، واذا. صحيح. كانوا يحكوا بلهجتي اقول لهم لا احكوا بلهجت انه بلهجتكم يعني. وانا نفس الشيء، يعني انا خلص لهجتي سورية. إيه؟ انا حلبيه، فلازم اضل بس مثل ما انتو انا. الا تعرفوني. إيه. لا اسف، احبكم. هي والله. لمين هي؟ والله احبكم. لحبيباتي؟ لا هاي ممنوع. لا للبعض. ممنوع. بس هم احبهم. تحكي معهم هيك. لا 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 يلا حبهم. ايه، فانتم عندكم فضول وهذا الشيء من حقكم تعرفوه، لازم تعرفوا عن عائلتنا بعض الاشياء، بعض الاشياء انا ما فيني يعني افصح عنها. يعني بس هي جزء. نفس ميمي. جزء من هم الاشياء. فضوليين. والله ماكو هي جزء من فضول. الاشياء هي بالنسبة للهجه. أي. وقلت لكم انا عملت لكم reel سابق وقلت لكم انه انا عندي 3 اولاد، وفلوبي هو اصغرهم، عندي 2 اكبر. أي. واحد عمره 20 وواحد عمره 21. نعم. وما عندي بنت الحمد لله. اللهم هي فلوبي هي فلوبي مكفي. هو عندي بالنسبة لي هو صبي هو بنت. ها؟ هو بساعدني بالبيت. شنو؟ هو رفيقي بالبيت. شنو؟ يعني هو صبي هو بنت، يعني انه يعني انه انت بتساعدني بالبيت. انا ما مقبولة منك. ليش؟ ما مقبولة منك. ليش ما مقبولة مني؟ انا حروح. لا حروح. لا لا, لا. هو مو هلا انتم ما تاخذوها غير معناه، بس خلينا ناكل تمر وقفوا. بس هو انه بمعنى انه يعني هو مغطي انه هو كمان بساعدني، هو رفيقي بالبيت، يعني هيك. وايش بدكم كمان تعرفوا عن عائلتنا؟ دائما بتكتبوا لي حروح اجيب مي. خالي اسئلة واجوبه، خالي اسئلة واجوبه. يعني صرتوا تعرفوا شوي عن حياتنا شوي. بقى في اشياء بعدين بقى لكم. رح تشرب مي رح ينهزم، شفتوا؟ لا. رايح تنهزم، رايح تشرب مي. من خدك يغار القمر كأنك عسل. الله الله اكبر يا صوتي. جاهزين لعلمكم اطيب طاطلي. طاطلي شو اسمه؟ ضاطلي. اي كتبوا لي بالتعليقات طاطلي. طاطلي يمكن بتوقع لا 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 بتركيا بيقولوا لها طاطلي، طاطلي بتركيا. ايه اني اهلي كانوا عايشين بتركيا. طاطلي. أي. بس بالعراق بسموه ضاطلي، عنا بحلب بسموه مشبك. كل مشبك مشان ما تتلبك. يلا كافي يعني، يلا روح bye. أنا اشتغل معكم هون مشان يكون عليكم واضح، لان في ناس عم يكتبوا لي بالتعليقات دخنه. سلامتكم. عوفي القهوة عمي، عوفيها. عيفني عيفني، جبتها معي بدي اشرب اكملها. غير تعوفها. قوم يلا ساعدني. شو تعاي؟ يلا يلا. ما بي حيل. يلا. اخ. يلا. وهلا جبت لكم كل المكونات، نشتغل هيك على القاعد عشان تفهموا علي. يلا جبت لي سميد. سميد ناعم. لا مو ناعم، قطعة. مو ناعم، وسط. وين تقطعه؟ قطعة. تعبي الدنيا. وهلا حبيباتي رح نبلش. سميد 3 قلاصات. وسط. ايوه. بهذا الحلو لازم حصرا تستعملوا السميد الوسط او الخشن، الناعم ما بيصير. حاجة التوب تنقصني. هاي ثاني قلاص، هاي الثالث. كوب طحين. لك ميمي، لك ميمي يا روحي. يا روحي يا عمي. ايوه كنت بقصي صرت بميمي. انا شو علي؟ شو مو بوشة ما احلاها هي الحلوة هي. ذبيتها براسي. بموت عليها، دلولة البيت هي. حطينا 3 كواب سميد وحطينا كوب طحين وبننزل معلقة خميرة فورية ممسوحة. فانيلا مسكر؟ فانيلا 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 فانيلا. انت اسف. نزل 3 معالق ممسوحة. لا. سكر. 3 معالق فلوبي. هاك واحد قلت لك اني هو سكر وعسل. هاك واحد جو التسليك. شوي شوي ها. سخن. شوي شوي النواشف قبل ما تحطوا المواد. شوي شوي بتحبي الدنيا. معلش معلش. شوف هاي انت. وهلا بننزل نص كوب زيت. زيت نص قلاص. بسم الله. حليب قلاص. كوب حليب. بس حرارة المطبخ او دافي. شوي شوي. بسم الله. شوي شوي. لازم خليني احوس وانظف ورا الشيء اللي بدي اسويه. كل شيء فدوة لك. هاك واوع. نحط نص كاسة كمان حليب. بسم الله. وهلا شوفوا هون السميدة شربت عندي كل المواد، لازم ننزل نرجع عليها نص كوب حليب ونرجع نخلط. وهلا لازم نعمل القطر، ننزل كاستين سكر، تنزلوا عليها كوب مي. بسم الله. وهلا حبيباتي بتشغلوا عليها النار بدون ما تحركوها ابدا، شوفوا بدون تحريك، بس بلشت تغلي عنا بتحطوا شوية ملح الليمون وبتتركوها بس 10 دقايق على نار وسط. وضروري تحموا الزيت منيح حتى ما تصير بالقلي طرية الداطلة. نازلة على القطر فورا وهي سخنة. شوفوا لي على القرمشة. شو هالاشكال؟ هذا الشكل، عملت هذا الشكل وعملت هذا الشكل. شوف هيك. يا عمي وين الداطل العراقي؟ وين الداطل العراقي؟ هي عملت لكم اطيب داطلي عراقي. شوفوا لي هلا ايش بنعمل نحن؟ هسه نخلي فستق ونحط له شوية قرفة. عباعة عباعة عباعة. والشاي همين شلون ننسى؟ اهم شيء ثقيل او لا ما عليه، ما سوريين هذا ما عليه والله ما عليه. نحن السوريين بنحب شاي خفيف، معلش عذرونا عذرونا اليوم، الشاي مالتنا والداطلي مالتكم. ما سوريين هذا. نجيب السكر ولا انت السكر؟ لا هسه خلي صبعي كثير كويس. اوه هذا مع الراشي يا عيني. والشاي خليني افرجيهم بس شوفوا لي، شوفوا لي هيك بتحطوا له فستق. لكم القرشه، اسمعوا لي القرشه غير ضيم. هذا فول بس الشاي سوري لا ما عجبني. اللي عجبه عجبه واللي ما عجبه يصطفل. هذا الحلو على شرف العراقيين، تكملة السلسلة ونفول جكارة فيه.